بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فهذا يوم 18/6/1434 هجرة بالغرب رنية، مع تحيات دحيم الحماد. ونحمد الله ونشكره أن صاحب هذه الناقة وجدها في هذا المكان بعدما غابت عنه عدة أيام، فنسأل عز وجل الذي أغاث هذه الديار بالأمطار وبهذه السيول أن يغيث قلوبنا بالإحسان وبالإيمان. فهذه الأيام في مدينة رنية قد أنزل الله على الأمطار والغيث، فهذه أثار رحمة الله عز وجل. وكان قبل قليل قد نزل على هذه الديار المطر والخير، فلا نقول إلا الحمد لله والشكر لله، ونقول الحمد لله والشكر لله. قال عز وجل: ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال عز وجل: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وهذا المنظر الجميل بعدما نزل المطر على هذه الديار قبل قليل. فهذا المنظر في الغرب رنية في يوم 18/6/1434، ونشكره على هذه النعم التي لا تعد ولا تحصى، على نعمة الأمن والإيمان، وعلى السلامة والإسلام، وعلى نعمة الغيث، وأن وجد صاحب هذه الناقة ناقته بعد أن ذهبت عنه عدة أيام. فلله الحمد ولله الشكر. بسم الله ما شاء الله. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا باركا فيه، كما ينبغي لوجه ربك، كما ينبغي لوجهك وعظيم سلطانك. بسم الله ما شاء الله. الحمد لله حتى ترضى، والحمد لله إذا رضيت، والحمد لله بعد الرضا. سجلت هذه المادة في الغرب في يوم 18/6/1434 هجرة، إعداد وتقديم دحيم محمد. وكان صاحبها لما رأى هذه الناقة فرحا مستبشرا بنعمة الغيث وبنعمة أن وجد هذه الناقة. فلله الحمد ولله الشكر. قال الله عز وجل: بسم الله ما شاء الله. قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إن نفعت الذكرى فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. سجلت هذه المادة في الغرب رنية في يوم 18/6/1434 هجرة، إعداد وتقديم دحيم محمد الحماد.